السلام الناس كله، مرحبا بكم في شين يوتيوب انبوكسينغ تاني. كالعاده معكم ياسين اللوز، واليوم ما احناش باش نحكيو على التقنيات ولا على الهواتف. اليوم باش نحكيو على السياره انبوكسينغ تاني واللي هي الكيا بيكانتو. يلا نبداو. اول حاجه خلينا نشارككم تجربه الانبوكسينغ نتاع السياره الجديده. خلينا نقول عليها انبوكسينغ. الكيا بيكانتو هي مسيدة الدين ايكيبي بموتور 1.2 بوات اوتوماتيك 5 رابور، سومها 44 مليون. فما اللي اغلى منها جي تي لاين وفما اللي ارخص البوات مانيويل وفيها 5 سنين جارونتي. باش نبداو نحكيو على الديزاين اكستيريور. البارتي افون نلقاو ديزاين طياره كيما تشوفوا، خطوط ديتاي يعطي اسبي سبورتيف. اونتوبريير كيف لي فو اللي هما اوتوماتيك غاس للكابتور دو لوميير، معناتها كي تظلم الدنيا الضوء يشعل وحده. الموتور 1.2 يعتبر بويسون بالنسبه الكهرباء في الحجم هذا. فيتيس ماكسيمال 160 كيلومتر واكسيليراسيون من 0 لل 100 في 13 ثانيه. بانتور ميتاليزي كولور جري كلير. لي بواني كولور كاروسري. لي ريتروفيزور اكستيريور الكتريك تتحكم فيهم من الباب. لي جونت اون الومنيوم 15 بوس يعطيو ريق نتاع سبور. وبالنسبه للبارتي التيلينيه عندنا اضواء مزيانه، عندنا كوفر سمح 255 لتر على دوزيتاج وفيه عجله الروت سكور. مال يعتبر موش كبير برشا، مي بالنسبه لي لارجومون سيفيزون. وعندنا رادار دو ريكول باش يسيستيك كي تراك الكهرباء. بالنسبه للبويسونس فيسكال 4 شوفو 84 شوفو دين 5 بلاس. وبالنسبه للعباد اللي في حجمي باش تكون الراحه نتاعهم في الوضعيه هذه. كرسي الشوفور ريغلابل، تنجم تعليه وتهبطه توخره وتقدمه. التكيه التالي خلاف عندك زاده تكيه على اليمين باش تكون مرتاح اكثر في السياقه. الفوق تلقى مرايتك وبحذاها الضوء، وفما مرايه زاده للشخص اللي يركب حذاك. واللوطه باش تلقى قرص اللي تحل به الكابوت وقرص اخر اللي تحل به الريزرفوار. وبالنسبه للديزاين من داخل ماشي في نفس الفكره متاع السياره الرياضيه، تلهاو بادق التفاصيل اللي خلى السياره منظرها من داخل مزيان برشا. نشكروا سبونسور حلقه اليوم واللي هو بيست باي تونيزي، تلقاوها في قصاص بوزيين ولا في 5 اوت، وكان ماكش في صفاقس يوصلوا لك الباب الدار. عنده اي حاجه تخص التيك، اكسسوار جيمنج، بي سي جيمنج، سيت اب وكل شيء يخص الجيمنج موجوده عنده. خلاف التليفونات، اكسسوار هاي تيك، الكتروميناجي او اي حاجه تحب عليها تنجم تبعث لهم ميساج على الانستغرام ولا تدخل السيت ويب نتاعهم bestbytunisia.com وين باش تلقى جميع المنتجات والتخفيضات والفونت فلاش اكسيتيرا. عم طلع على السيت باش ما تفوتك حتى فرصه. دونك الكهرباء واقفه، ندوروا الكونتاكت نتاعنا كالعاده، يعمل سيستم تشيك باش يشوف فماشي حاجه ولا فماشي ديفو اكسيتيرا. عندنا 3 اوضاع. الوضعيه الآنية، الوضعيه العاديه، سواء بومور والا باش توقف الكهرباء. دونك خدموا الكهرباء تاعنا. دونك هون عندنا زوز اوضاع مازالوا لنا، اللي هو الوضعيه اير باش توخر الكهرباء كيما هكا، والوضعيه الدي اللي تنجم تحطها على اليمين كيما هكا باش تولي تتحكم مانيويل. سينو حطها كنجي في الدي تولي اوتوماتيك واحده تبدل الفيتيس. دونك خلينا نجربوا، ننزلوا عليها شويه. يلا اوكي، شوفوا من البريمير الدوزيام هكا فما تحس انه فما تبديله، اما هكا 1 سكوند وبعديك لي فيتيس في سايد بدلوا. دونك تروازيام في 87، كاتريام في 105، اوكي نركحوها شويه تو. ديجا تستيتها قبل في الاوتورود، وصلت بها 145 في 4000 تور، كانت مرتاحه كيف الكليماتيزور يخدم وكانت مرتاحه. دونك نجم حتى توصلها ل 170 و 160، اما ننصحكم انكم ديما تخليوها في 4000 تور ما تفوتوش. دونك 145 تسمى بالصغر هذا تجري معناتها الكهرباء. بالنسبه للكونسوماسيون تاع ليسونس، البلان نتاعها هو 60 دينار معناتها بريسك 35 لتر، اللي كفاتني الي روتور صفاقس تونس صفاقس، معناتها اكثر من 500 كيلومتر تشدك. نفرضوا انه قاعد تسوق في الفيتيس 5 معناتها السياقه نتاعك مرتاحه وتحب تدوبل على سياره مثلا قدامك، جوست تنزل على الاكسيليراتور كيما هكا وديريكت يطيحك للتروازيام باش يعطيك القوه نتاع الدفع اللي نجم تدول بها. كما قاعد نشوفوا التروازيام ولات في 105.
خلينا نجربوا زاد البافلوات. يلا. السياره هي الكيا بيكانتو. ايه شغل. نرجع تويكا للكيا ونحكيو عليها اكثر. نتعداو تويكا لليكيبمون دو سيكوريتي. عندنا دو زيرباك واليو اس بي اللي باش يعاون الكهرباء انها تكون راكحه على الكياس، والفريناج اون اي بي اس. وبالنسبه لليكيبمون انتيريور عندنا بوست راديو ايكيبي ببلوتوث يو اس بي سهل الاستخدام وديزاين تحفون، تحته كليماتيزاسيون مانويل اللي يبرد الكهرباء بالباهي، اليوم سيجار على اليسار وعلى اليمين، بور 12 فولت باش تشارجي بيه تليفونك فاست مثلا، وبرشا بلايص اخرين وين تحط تليفونك ومفاتحك قوي بيبس الماء اكسترا. بحذاك تحكم كامل في الليكاتر فيتر الكتريك، تسكير بيبان من تالي زاده، والاهم من هكا عندنا فولون ريجلابل ملتي فونكسيون يتحكم به في الاورديناتور دو بور اللي فيها اكران 4 بوس تي اف تي، وهوني باش ترى لي نوتيفيكاسيون الكل اللي تخص الكهرباء كيما شنو ما البيبان المحلولين، قداش مشيت الكونسوماسيون ديسونس، كونتور ديجيتال انيمي اكسترا. كيف ما كوموند نتاع راديو باش تتحكم في البوست وفي الموسيقى وتهز وتعلق على المكالمات وتحكي عن طريق الميكرو اللي نلقاوه الفوق. وهكون وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. الحقيقه الفيديو تعبنا شويه، حصيله اخترت الكيا بيكانتو على عده اسباب، من اهمها انها الكيا بيكانتو كهرباء صغيره وتحفونه ومرتاحه في السياقه كيف خاطرها بواد اوتوماتيك وفيها اوبسيونات برشا زاده اوبسيونات باعتبار السعر نتاعها وكيف باعتبار المنافسين اللي في نفس السعر. ما بقى كي نقول لكم كالعاده ما تنساوش الدعم باللايك والشير والسبسكرايب، تفعلوا الجرس وتتبعنا سيغ فيسبوك انستغرام وتيك توك، وتتبع الجروب فيسبوك اللي عملناه لكم انبوكسينغ تين فان كلوب. وكي تحب تعرف اخر اخبار التكنولوجيا باش تلقاها على السيت ويب نتاعنا unboxingtain.com. نشوفكم ان شاء الله بألف خير. باي باي.